بسم الله الرحمن الرحيم. لا تواب إلا هو، لا منتقم إلا هو، لا عفو إلا هو، لا رؤوف إلا هو، لا مالك الملك إلا هو، لا ذو الجلال والإكرام إلا هو، لا مقسط إلا هو، لا جامع إلا هو، لا غني إلا هو، لا مغني إلا هو، لا مانع إلا هو، لا ضار إلا هو، لا نافع إلا هو، لا نور إلا هو، لا هادي إلا هو، لا بديع إلا هو، لا باقي إلا هو، لا وارث إلا هو، لا رشيد إلا هو، لا صبور إلا هو. يا الله الرحمن جل جلاله، يا الله الرحيم جل جلاله، يا الله الملك جل جلاله، يا الله القدوس جل جلاله، يا الله السلام جل جلاله، يا الله المؤمن جل جلاله، يا الله المهيمن جل جلاله، يا الله العزيز جل جلاله، يا الله الجبار جل جلاله، يا الله المتكبر جل جلاله، يا الله الخالق جل جلاله، يا الله البارئ جل جلاله، يا الله المصور جل جلاله، يا الله الغفار جل جلاله، يا الله القهار جل جلاله، يا الله الوهاب جل جلاله، يا الله الرزاق جل جلاله، يا الله الفتاح جل جلاله، يا الله العليم جل جلاله، يا الله القابض جل جلاله، يا الله الباسط جل جلاله، يا الله الخافض جل جلاله، يا الله الرافع جل جلاله، يا الله المعز جل جلاله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم أغثني إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. لا تواب إلا هو، لا منتقم إلا هو، لا عفو إلا هو، لا رؤوف إلا هو، لا مالك الملك إلا هو، لا ذو الجلال والإكرام إلا هو، لا مقسط إلا هو، لا جامع إلا هو،
باقي إلا هو لا وارث إلا هو لا رشيد إلا هو لا صبور إلا هو يا الله الرحمن جل جلاله يا الله الرحيم جل جلاله يا الله الملك جل جلاله يا الله القدوس جل جلاله يا الله السلام جل جلاله يا الله المؤمن جل جلاله يا الله المهيمن جل جلاله يا الله العزيز جل جلاله يا الله الجبار جل جلاله يا الله المتكبر جل جلاله يا الله الخالق جل جلاله يا الله البارئ جل جلاله يا الله المصور جل جلاله يا الله الغفار جل جلاله يا الله القهار جل جلاله يا الله الوهاب جل جلاله يا الله الرزاق جل جلاله يا الله الفتاح جل جلاله يا الله العليم جل جلاله يا الله القابض جل جلاله يا الله الباسط جل جلاله يا الله الخافض جل جلاله يا الله الرافع جل جلاله يا الله المعز جل جلاله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم أغثني إنك على كل شيء قدير اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا